لما راحت ام الدنيا راحت، وحسيت السما فوقاي طاحت. تعبها المرض حسبان الطيب، عمت عيني ولا يوم استراحت. وهو اللي يدفن امه شلون يرتاح، يبكش ما عباية قباله لاحت. او هي المشكلة تخيلها وياي، او كل ساعة التفت حسبالي صاحت. لحد الآن ما مستوعب تموت، وعيش بدونها احساس اليتامى. الله يرحم امك من يقولون، اقول ان شاء الله تقوم بسلامة، اقول ان شاء الله تقوم بسلامة.